بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله إخوان. بالنسبة للدروج كيف كتشوفوا مشعل لا ضو لا والو، طلع هكا مشعل لا ضو لا والو بالنهار، مخطى الليل ديال البركمة الثانية الفوقيت الثاني. غنحاول ما أمكن ندير لكم تصور من الفوقيت الثالث فوق. شوفوا الإخوان هادشي اللي عطا الله إن شاء الله. مرحبا. الباب ديالو هاد الضو كيف كتشوفوا، هاد الحلقة هنايا كتشوفوا الإخوان، هذا هو الباب ديالها. كنفتحوا الباب بسم الله. هذا هو الدخلة ديال لاكور ديال الكولوار. ونفاس معنا كاين الحمام وكاين لافابو الفاسك كتعرفوا. على اليمين ديالنا عكس السفلي كنلقاو ان شاء الله بحول الله هكذا بيت الناس. كتشوفوا بيت الناس دي السرجم ديالو غنطلعوها بالضو ان شاء الله. باش تضوي عندنا البيت مزيان ان شاء الله. بالنسبة هذا السيبور تاع التلفازة هنايا، بالنسبة لهذا الباب كاين ديك البلايصة على حسب الطابل الدنوي أو شي حاجة بغا الإنسان بحال هكا. بلاكار كيف كتشوفوها هو الإخوان، مريض الحيط، راس بيت النعاس الشكل ديالو كتشوفو، هادوم لي سبوت. بالنسبة للفكرة نتاع الدور، الانستالاسيون نتاع الدور على الداخل ماشي برا، على حساب أن يجي الإنسان يطيح عليك الضو ولا شي حاجة. هادي الانستالاسيون ديال النيميريك. هذا الصالون الإخوان مضوي مزيان كيف كتشوفوا، هو فيه السرجم ديالو كبيرة مزيانة إلكتريك. ديكور د القبصة هو. بالنسبة لهذا السيجور ها هو كيف كتشوفوا، بلاتينيات ها هو. الديكور ديال التقويسة هي مخدومة. هادي بلاصة التلفازة، البوزيسيون ديال التلفازة. كما قلت لكم نتوما في الصالون ممكن تجي للقنت ديال الصالون، في القنت ديال الصالون كتفرج ما عندكش المشكل. وكذلك السجاد تمشي للقنت ديال السجاد تفرج. بارك الله داكشي مخدوم بطريقة ذكية. هذا البيت ديال الوليدات الإخوان. هاد الديكوراسيون ديال القبص تقريبا مماثل للسفلي، ديزاين تقريبا واحد. بلاتينية في الصمو على حساب وليدات وبنيتات، هادشي باش مبغيناش نديرو غوز أو البلاسيال، حسب بغينا اللون لي يوحد الذوق ديال الوليدات والبنيات. المساحة ديالو كبيرة شوية ان شاء الله، كيبقى حتى كبير شوية على السفلي، كبيرة في شي 3 متر و10 على شي 3 متر. هادي بالنسبة للإخوان الحمام. هنا كيف قلنا الفاسك بعدا هو الأول. الفاسك خدام ناضي كلشي. هنايا حمام رومي، طواليت رومية، الدوش راكب ناضي مخدوم خدمة زوينة ان شاء الله. بالنسبة لهذا الكوزينة، الكوزينة كيف كتشوفوا الإخوان هنا في العكس في الفوقي تبارك الله، جات في الكوها جا السراجم فيها. ثم كتشوفوا ان شاء الله بحول الله كيف دايرة، مخدومة ناضية عامرة ناضية. دي بلاصة تشوفوا. بالنسبة للماكينة الصابون اختيار، الثلاجة كذلك تما، والماكينة الصابون تما اختيار. بغيت ديرها من هنا كاين الضو ديالها بالنسبة للثلاجة. بالنسبة للبلاكار ها هو الإخوان.
بالنسبة للبلاكارات ها هما فيهم لي شارنير هيدروليك، كيتسدو راسهم، فور خدام. بالنسبة للفور الإخوان راه خدام. بالنسبة للبلاك ولاهوت ها هو. بالنسبة للبلاكار ديالها، البلاكار كيف كتشوفو فيه هذا بلاكار تما الفوق. بالنسبة لهاد الكون كيتحل بهاد الطريقة هكدا، باش اللي بغا يستعمل هاد الكوان يحاول بإمكانه يدخل يستعمل يهز اللي بغا. هاد السدان ديالو ها هو بهاد الطريقة. بالنسبة لهاد البلاكار ها هو مقسوم على جوج. ضربو كيف كتشوفو كويزينات راه إلكتريك. بالنسبة للسراجم وهادشي اللي عطا الله، هادي الديكور ديال من الداخل ديال الكولوار. هادي بلاكار هنا فوق الحمام دايرينها كتشوف عند الكوزينة هنا. إلا عندك شي حاجة ديرها في الكوزينة حساب تولي خدام على حساب الكوزينة. هادشي الله يعطي الله الإخوان. بالنسبة للسطح نوريكم السطح، الدروج ديالو بحال هكا، كاين فيه جوج شرجمات بحال هكا قبل الدروج. بالنسبة للدروج نتوما كتشوفو شواف كبير واسع. نحل الباب ان شاء الله. السطح هو هذا، عندنا بلاصة النشير، ها هي كل واحد وبلاصة النشير ديالو. الحديدة ديال تاك الزار تا هما كل واحد بالوحيدة ديالو. بالنسبة للربونيات ها هما ديال الماء، كاين 3 ديال الربونيات هنايا كل واحد والربوني ديالو عندو الربوني داري ديالو باش كيقطع من التحت. الشكل ديال قب الدروج ها هو. الباب راه خدمناه اونصومبل مع البيبان، الباب سطح ماشي داك باب سطح عادي، اونصومبل بحال البيبان ديال التحت. ديكور رائع، منظر رائع، ومرحبا. وتستحضرناه بالكريفي من الداخل باش يكون قوي سوليد ان شاء الله. ضاربينو هو محكوك ناضي، لا موزيك محكوك ناضي. والاخوان واللي فيها الخير نادي ومرحبا بكم، اللي مقسمها الله مرحبا بها. السلام عليكم ورحمة الله.